عمهلك عمهلك، انتبه انتبه. Hi شيرين. Hi شيرين، شو هودي شو جايب؟ كتب من معرض الكتاب مثل ما انت طلبتي. جبت لي الكتب. شيرين. يسلموا معلم، سلم دياتك. شكرا خواجه. يلا قومي استلمي طلبك. يلا يلا. Wow يا حبيبي شو حلوين. ياي حياتي بعقدوا. خلينا نشوفهم من بعيد هيك. Wow بيسطلوا. ياي اقعد اقعد شيرين، شوف شو حلوة القعدة عليهم. ياي احلى من 100 كرسي. غاليين؟ مش بحق الكرستين اللي فصلناهم بالجاليري. عن جد؟ طب ليك تعال نجيب لنا بعد كم كتاب هيك بنعمل لهم طاولة قدامهم. Okay. شيرين منشان هيك بيقولوا الكتاب خير جليس. صح 100% خير جليس. بدي فرجيك شو اجاني واتس. روح. اليوم شو اجاني؟ وانا كمان رح فرجيكي شيء. شو؟ هيك هيك حتى فينا نعمل هيك عالرايق. خديها خديها. مات الوطن.